بدون جيلاتين وبمكونات بسيطة. ارواحوا نديروا مع بعض هادو les dômes اللي موالفين تشوفوهم في la pâtisserie. طريقتهم بزاف سهله، تبعوا معايا. نبداو ب la poudre chantilly، نزيدو عليها الحليب والجبن طازج اللي هو ال fromage régime، وللتنكيه رايحين نديرو la vanille من عند Pat Pro. نخلطو كامل المكونات حتى تشكل une crème lisse وحاكمه روحها. واليوم راح ندير معكم زوج اذواق، بالفانيلا وال praliné من عند Pat Pro. Le praliné تاعهم c'est mon coup de cœur، بزاف بنين و la texture تاعو تساعد بزاف في الخدمه. نزيدو زوج مغارف في la crème، وباش نعززو ذوق البندق زدنا la pâte à tartiner chocolat noisette، بصح تقدروا تستغناو عليها. نخلطو حتى يمتزجوا المكونات، ونجيبو هادو les moules تاع السيليكون، نديرو لهم la crème ونشكلو حفره في الوسط اللي رايحين نديرو فيها le fourrage. انا استعملت تاع la mangue وتاع les fruits rouges، هادو يجو بزاف بنان مع la crème تاع الفانيلا. نديرو ملعقة صغيرة في كل وحده، ونعاودو نغطوها بكمية من la crème، ونغلقو بطبقه من la génoise ولا اي بسكوي. وبالنسبة لكريمه praliné، عمرتها بال praliné وكملت نفس المراحل السابقه. نسوو السطح كما راه موضح في الفيديو، ونديروها في ال congélateur ليلة كامله. لازم يتكونجلاو تماما. بعد ما يتجمدوا نديمولوهم، واذا كانوا فيهم quelques imperfections ما تخموش، يتغطاو كامل بالغاناش. زينا الاطراف ب la feuilletine مقرمشه تاع Pat Pro، وهكا راكي professionnelle même في دارك. كانت هذه وصفتنا النهار اليوم مع Pat Pro. نلتقي في وصفات اخرى ان شاء الله.